السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة نوال تي في شانيل. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم نقترح عليكم وصفات ديال الكيكات المعتمدين عندي اكثر، كيكات يوميه سهله وبسيطه وبسبوسه وايضا بسبوسات. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتجربوا هذه الوصفات ديال الكيكات اللي متاكده انهم الا جربتوهم غيعجبوكم نتوما، غيوليو معتمدين عندكم. الكيكات والبسبوسات مقادير بسيطه واقتصاديه وطريقه سهله. بقاو معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. لتحضير هاد الكيكه غنحتاج قبصه الملح، معلقه صغيره د القرفه، كاس ديال اللوز والجوز مجروشين محمرتهم في الفرن وطحنتهم على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، بقاو شويه مهرمشين. كاس ديال السكر سنيده مع مرش، كاس ديال الجزر محكوك، حبه جزر كبيره، كاس مع مرش ديال الزيت تقريبا كاس الا ربع، كاس ديال الدقيق ابيض حمصتو في المقله مع معلقه كبيره ديال النيدو، كاس ديال الحليب، وكاس ديال طحين ابيض. الدقيق عندي كاس ابيض وكاس محمص وجوج ساشيات ديال خميره الحلويات، وواحد ساشي ديال الفاني للتنسيم، وربعه البيضات بحراره المطبخ. اول مرحله غنخلط النواشف اللي عندي كاملين، طحين اللي عندي مغربل، طحين محمص، اللوز والجوز المجروشين، نخلطهم على هذا الشكل. نضيف كأس ديال الجزر، كندير هذه المرحله باش ما يتكتلش ليا الطحين الا ضفتهم حتى الاخر، كل واحد بوحديته ما يتكتلش ليا الطحين واللوز، وهذا هكا كيكونوا بحال اللي مغربلين كلشي ملبس بالطحين. كنضيف دابا الخميره، وكنضيف القرفه، ممكن تضيفوا حتى الكاكاو الا بغيتو، اللون ديالها يجي اغمق. من بعد ما خلطت النواشف اللي عندي كاملين غنخليهم على جنب. عندي البيض غنضيف عليه قبصه الملح وساشي ديال التنسيم وكأس ديال السكر الحبيبات، ونبدا بسم الله نطرب. ممكن تطربوا بالطراب اليدوي او الخلاط الكهربائي. كنبدا نضيف الزيت بشويه بشويه وانا كنطرب. غنضيف الحليب حتى هو بشويه. بسم الله غنبدا نضيف النواشف بشويه بشويه ونحرك. غنزيدها تقريبا نصف كأس حيت عندي البيض الحجم ديالو كبير، نصف كأس ديال الدقيق الابيض. شفتوا هذا هو القوام ديالها كي خصو يكون، ما خصهاش تكون ثقيله باش ما تجيناش مدقسه. غنعمل الخليط ديال الكيك في هذه الصينيه اللي دهنتها بالزبده ورشيتها بالطحين. ممكن تختاروا اي مول بغيتو. غندخلها الفرن اللي مسخن من قبل على درجه حراره 180 مسخن من التحت
تطيب 15 دقيقه تقريبا. طيب من التحت ونشعل عليها الفوق تقريبا عاود 15 دقيقه ونطفي عليها. وهذه هي الكيكه ديالي من بعد ما خرجتها من الفرن. شفتوا كيفاش كيجي السمك ديالها، كتجي مفشفشه. انا الا بغيتو السمك ديالها يجي عالي مرتفع خصو ديروها في مول يكون القطر ديالو صغر من المول اللي درت انا ما كتعجبنيش تكون عاليه بزاف، كنديرها عاليه الا كنت غنعمرها من الوسط بالكريمه. غنزينها بدانيط كراميل مع الشوكولاته البيضاء عندي مذوبه هنايا. غنخلطو مزيان وغنصبها. وغنزينها بخطوط ديال الشوكولاته السوداء على هذا الشكل. وناخذ عود وندير الرسم ديال ميلفوي اللي كنعرفو، وغنزين الجوانب ديالها شويه باللوز افيلي وشويه بهذا الخليط ديال الجوز القرقاع واللوز مهرمشين اللي درت في الخليط ديال الكيكه. وهذه هي الكيكه من بعد ما كملتها بالتزيين قدمتها على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. الا جربتوها ان شاء الله غادي تعجبكم. داك المزيج ديال القرقاع وخيزو وداك الدقيق اللي حمصته كيعطيها واحد اللذه رائعه مع المذاق ديال القرفه وكتجي معلكه. ان شاء الله الا جربتوها اكيد غادي تعجبكم. شفتوا كيفاش كتجي طالعه ومهويه. كيبان فيها دوك الخيزو وداك القرقاع واللوز مهرمشين. غنحتاج ان شاء الله لتحضير هذا الكيك 3 البيضات بحراره المطبخ كيف ما كتشوفوا، قبصه تاع الملح، غنضيف عليها كاس معمرش كيف ما كتشوفوا ديال سكر حبيبات. غنطرب حتى يتبدل اللون ديال الخليط. الا ما عندكمش الباتور ممكن تضربوا بالضراب اليدوي حتى يتغير اللون ديال الخليط ويتكاتف، او ديروا في الخلاط الكهربائي. من بعد ما تكاتف عندنا الخليط وتبدل اللون ديالو غادي نضيف الزيت بشويه بشويه وانا كنطرب. نضيف كاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت كان ما عامرش وحتى الكاس ديال الحليب شفتو ما عامرش. غنغربل هنا 2 ساشيات ديال خميره الحلويات ونطربهم فوي. غنضيف عليهم 2 معالق ديال كولاكاو، ماشي الكاكاو المر، كولاكاو اللي كنستعملوه للوليدات مع الحليب. كنغربلو باش نحيدو الكويرات اللي فيه وغنطربو. غنستعمل هنا 2 كيسان ديال لاشابلور. لاشابلور هي الخبز يابس، ممكن نشريه كيتباع جاهز او كنحضروه في المنزل. الطروفه ديال الخبز اللي كيبقاو لينا نديروهم في الفران يتحمصوا وكنطحنوهم. انا يا اما تستعملوا 2 كيسان عامرين ديال العنبه ديال لاشابلور او كتستعملوا كاس ونص ديال لاشابلور
ونصف كاس الاخر تستعملوه ديال بودره اللوز او كاوكاو مهرمش او الكوك. انا غنستعمل كاس ونص ديال لا شابور وكاس ونص ديال الكوك اللي عندي حمصته في المقله مع معلقه ديال الحليب بودره. واخا كيبان لكم هذا الخليط شويه خفيف راه كيتشرب فيه لا شابور كتشرب بحال السميده تقريبا، والكوك حتى هو عارفينو انه كيتشرب. الخليط القوام ديالو كيكون بحال هكا كيف ما كتشوفوا. انا غنستعمل هذا المول ديال القلب اللي عندي دهنته بالزبده ورشيته بالطحين، ممكن ترشوه بلا شابور، انا فضلت نرشوه بالطحين. وغتصبوا فيه الخليط، غندخلو الفرن اللي مسخناه من قبل على درجه حراره 180. غنقص في الحراره 170 تقريبا. غنشعل عليه من التحت حتى يطيب تقريبا 15 دقيقه ونطفيه، ونشعل عليه من الفوق تقريبا 10 دقائق. من بعد ما خرجت الكيكه من الفرن خليتها تحمرت شويه، نعمل فيها ثقوب بحال هكا، خدات اللون زايد غنعمل فيها ثقوب، خليتها حتى بردات وغنسقيها بكاس الا ربع تقريبا ديال الحليب منسم بنكهه الناطا، حيت انا ما درت فيها حتى شي منسم لا فاني ولا حتى شي حاجه. داكشي علاش نسمت الحليب عندي سخون شويه، هي كتجي مفشفشه ومهويه، ولكن بغيت نسقيها باش تجي فازقه اكثر، حيت الغدا عاد غنقدمها. ممكن الحليب ديروا معاه الروح ديال الزهر او الفاني، او الا كنتو درتو نسمتو العجينه ديال الكيك ما يحتاجش تنسمو الحليب او السيرو. غنخليها تشرب هذا الحليب مزيان، عاد غادي ندير ليها الصلصه. وهذه هي الكيكه ديالي، قدمتها على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. زينتها بهاد الحبيبات ديال الشوكولات والعقيق ديال هاد العقيق الملون. غنقطع معكم من بعد ما تشربت مزيان صلصه الشوكولاته. شفتوا كيفاش كتجي مشربه مزيان، كتجي مهويه. كتجي مختلفه المذاق ديالها على الكيكات العاديين اللي كنحضروا بالدقيق او بالسميد البسبوسات، مختلفه. نتمنى ان شاء الله تجربوها، تعجبكم وتجربوها، تبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء. غير هاد الكيك غنحتاج 3 البيضات بحراره المطبخ. كلشي غنديرو في الخلاط. كاس ديال العنبه، سكر حبيبات، كاس ديال الزيت، دائما العبار بكاس العنبه، كاس ديال الحليب حراره المطبخ، قبصه ديال الملح، الفاني للتنسيم. وغنطرب كل شيء حتى نحصل على كريمه. من بعد ما طربت هذاك الخليط غنصبو في واحد الاناء. شفتوا كنحصلوا على كريمه على هذا الشكل. ودابا غنبدا نضيف
الدقيق بشويه بشويه. غنحتاج تقريبا 3 الكؤوس. عندي الطحين ديجا مغربلاه وغنعاود نغربلو، حيت شحال ما غربلناه كيجينا الكيك ديالنا مهوي وخفيف. هذا الكأس الاول، غنضيف الكأس الثاني ونحرك. نضيف الكأس الثالث ونحرك. القوام ديال الخليط ما خصوش يكون بحال اي كيك، ما خصوش يكون ثقيل وما خصوش يكون خفيف، باش نحصلوا على كيك مهوي. شوف كيفاش كيكون القوام ديالو. غنضيف خميره الحلويات حتى هي غنغربلها. غنضيف 2 ساشيات ديال خميره الحلويات. نخلط الكيك ديالي. نضيف الخل اللي كيخلي لنا الكيك ديالنا يجي طالع وخفيف ومهوي. غنضيف 3 معالق ديال الخل. تقدروا تستعملوا اي نوع د الخل عندكم، الخل الابيض او الخل العادي بحال هكا او الحامض اللي متوفر عندكم. ونخلط. عندي اللوز وحبيبات الشوكولاته والقرقاع، غنخلطهم، والمشماش مقطع والزبيب. غنخلطهم مع معلقه صغيره د مايزينا كي كتشوفوا. هي اختياريه، ممكن تحتفظوا بالكيك غير بحال هكا، ديروه في المول طيبوه هكا. انا كيعجبني ندير معاه شويه المكسرات على هذا الشكل ونخلطو مع الكيك على هذا الشكل. عندي هنا مول دهنته بالزبده ورشيته بالطحين. غنصب فيه، غنهز يدي الفوق بحال ما هزيت يدي الفوق يجينا الكيك مهوي. غنصب فيه نصف كميه الخليط، معلقه ديال جوز الهند كبيره، معلقه ديال الكاكاو المر، ومعلقه ديال السكر حبيبات. غنخلطهم وغنوزعهم فوق هاد الطبقه الاولى ديال الكيك. نوزع اللي بقى ليا ديال الخليط واخا ما يتغطاش كامل، وغندخلو الفرن مسخن من قبل على درجه حراره 180. نطفي الفوق يطيب من التحت تقريبا ربع ساعه، ونشعل عليه باش يطيب من الفوق. هذا الكيك ديالي من بعد ما خرجته من الفرن كيجي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، كيجي مفشفش. غنعمل فيه ثقوب ونزينه بصلصه الشوكولاته من الفوق ونوريه لكم في طبق التقديم. وهذا هو الكيك ديالي من بعد ما زينته قدمته على هذا الشكل. دهنته بصلصه الشوكولاته وقطعته مربعات زينتهم بشوكولا فيرميسيل، ومربعات اخرين بالكوك او جوز الهند. نقطع معكم وحده. شفتوا الكيك سهل واقتصادي ماشي مكلف. حتى داك الفواكه الجافه اللي درت معاها انا ممكن نتوما ما ديروش. شتي كيفاش، شفتوا كيفاش كيجي مفشفش، شفتوا كيجي كله منمر من الداخل بداك الخليط ديال الكاكاو والسكر والكوك اللي درت فيه والفواكه الجافه اللي خلطت مع الخليط ديال الكيك. نتمنى تجربوه، غادي يعجبكم اكيد. نتمنى تجربوا ان شاء الله هذا الكيك، اكيد غيعجبكم، غيولي معتمد عندكم.
الخليط هاد الكيك غنحتاجو 4 البيضات متوسطين او 3 كبار، 1 الكاس ديال عصير الليمون العبار بكاس العنبه، 1 الكاس ديال الزيت معامرش، 1 الكاس ديال السكر معامرش، سكر سنيده او سكر حبيبات، 2 ساشي د الحلويات خميره الحلويات، قشور برتقال او فاني للتنسيم، 2 الكؤوس الدقيق، ممكن اضافه ملعقه او 2 على حسب حجم البيض او نوعيه الدقيق، 1 الملعقه ديال الكاكاو المر، ربع ملعقه صغيره ديال بيكربونات الصودا، وخليط ديال الفواكه جافه للحشو. فاش ينسجموا لنا المكونات غنضيف الزيت بشويه فاش يكون السكر داب. كنقول المقادير وانا كنخدم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. من بعد ما ضفت الدقيق كامل غنصب هاد الخليط ديال الكيك باش نضيف الخميره، حيت الخميره الا طربتها في الطحان كيمشي المفعول ديالها. من بعد ما صبيت الخليط ديال الكيك غنضيف الخميره، نحرك بشويه، غنضيف الكيس الثاني، عندنا 2 اكياس خميره الحلويات، وغنضيف ملعقه نصف ملعقه كيف ما شفتوا معايا ديال بيكربونات الصودا، كتخليه يجي منفوخ طالع ومهوي. راه كتباع في لي فارماسي، في لي بارافارماسي، عند العطار، حتى اللي كيبيعوا مستلزمات الحلويات بثمن مناسب، 4 دراهم او 3 دراهم ونص على حساب الحجم ديال العلبه اللي بغيتي. غنضيف هنا عزلت واحد شويه ديال الخليط ميم تقريبا ثلث او اقل من ثلث، وغنضيف ليه معلقه عامره كبيره ديال الكاكاو وغنخلطها معاه بشويه حتى تاخد اللون الاسود. من بعد ما خلطته غنضيف ليه راس المعلقه كي شفتوا معايا ديال بيكربونات الصودا، حيت الكاكاو بغا يتقلو شويه. ممكن هاد المرحله تستغناو عليها وتخليو الخليط كله ابيض، انا بغيت مره كنلونو. شفتوا القوام ديال الخليط كيفاش داير حتى هذا. دابا غنجيب المول اللي عندي مدهون بالزبده ومرشوش بالطحين، غنهز زيت ديال الفوق وغنصب الخليط، غنصب نصف الكميه ديال الخليط وغنصب نكب الخليط الاسود. وعندي هنا خليط ديال الفواكه الجافه، شويه الكركاع، اكاجوط، هذا تمر مقطع، حبيبات الشوكولاته، الزبيب، شويه اللوز، باش هكا الكيك يجي صحي اكثر. غنديرو هنا الوسط قبل ما نلبس بشويه الطحين، وغربلته من الفائض ديال الطحين باش ما يهبطش القاع ويلصق لينا في الكيك، يلصق الكيك في القاع الطاوه. وغنغطيه بالخليط الابيض.
الا بغيتو هاد ممكن هاد الخليط ديال المكسرات اللي درت ديروه من الفوق، ما يجيش الوسط. عجبني يجي الوسط. الا درتوه بغيتو ديروه من الفوق، خصكم ديروا ليه كميه اكثر ديال، تلبسوه مزيان بالطحين باش يبقى لكم من الفوق عاطي منظر، ما يهبطش لتحت. وغندخلو غندخلو الفرن مسخن من قبل على درجه حراره 180 حتى يطيب من التحت. عاد تنشمو الريحه ديال الكيك. يطيب من التحت كياخد تقريبا شي 20 دقيقه، ماشي على حراره 180. كنسخنوا الفرن على درجه حراره 180، كنطيبوه على 170 من التحت حتى تمر تقريبا شي 20 دقيقه. نشعلو عليه يطيب من الفوق باش يجينا منفوخ ومفقع، كي مشقوق كيف ما كنقولوا، كيجي طالع خفيف. كياخد تقريبا ما بين 35 حتى 40 دقيقه. بسم الله. هذه هي الكيكه ديالي بعد ما خرجتها من الفرن. شفتوا تبارك الله كيفاش كتجي منفوخه ومفقعه كي كنقولوا، مشقه. خليتها حتى بردت شويه، عاد غنقلبها. شفتوا كيفاش جات طالعه، كتجي ناجحه. وشفتوا معايا كيفاش ما كيلصقش، ما كيخرجش فيها ديك الحشوه اللي درت فيها ديال المكسرات وحبيبات الشوكولاته. غندهن الوجه ديالها بشويه العسل، او ممكن تدهنوه بالمربى وديروا فوق منها يا اما الكوك يا اما شوكولات محكوك او شوكولات فيرميسيل او اللوز او كاوكاو افيلي على حساب متوفر عندكم في الدار، او تخلوها بحال هكا كتبان مشقه. نتمنى تجربوا الوصفه ديالي. راه شفتوا تبارك الله كي كتجي منفوخه طالعه مشقه. خصكم ما تحلوش عليها الفران. والمقادير ديالها اقتصاديه، حتى ديك المكسرات والشوكولات اللي درت فيها الا بغيتو تستغناو عليهم ممكن تستغناو عليهم. ماشي مكلفه وماشي متعبه في الخدمه. كلشي شفتو معايا درته في الخلاط. السر ديالها في ديك بيكربونات الصودا اللي كنديرو فيها. شفتو معايا ضفتها في العجين الابيض، وفاش بغيت نلونو ندير الكاكاو ضفت حتى شويه مع الكاكاو. شفتو كيفاش كتجي. غنزينها شويه بكاوكاو افيلي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه ديال الكيك اليومي البسيط، وتجربوها وتبارطاجيوها مع العائله والاصدقاء. ما تنسونيش باللايكات والتشجيعات ديالكم والتعاليق. وغنزينها بخطوط من صلصه الشوكولاته. وهذه هي الكيكه من بعد ما دهنتها بالعسل وزينتها باللوز بكاوكاو افيلي وخطوط ديال صلصه الشوكولاته. كتشوفوا كيفاش كتجي عاليه. وريتكم كيفاش كتجي مفقعه. غنقطع لكم. بسم الله. شفتوا معايا كيفاش كتجي، كيجي فيها الكاكاو والفواكه الجافه اللي درت فيها، كيفاش كتجي مفشفشه، ما كتجيش هذا معجنه من الداخل. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها كي سبق وذكرت لكم. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. متابعي قناه نوال تي في شانيل، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم نقترح عليكم بسبوسه، بما اننا في موسم المندالين والبرتقال نقترح عليكم بسبوسه بالمندالين. نبداو على بركه الله في طريقه التحضير. بسبوسه كتجي لذيذه وشيشه. عندي هنا 2 بيضات بحراره المطبخ، قبصه الملح،
قبصه الفاني للتنسيم، كاس ديال السكر، كاس النواشف، عندي كاس ونصف ديال السميد الناعم، انا عوضت نصف كاس عندي فواكه جافه، خليط ديال الفواكه جافه، الكركاع واللوز واكاجو وهذا ونوازيط، كنت استعملته في واحد الحلوه بقى ليا، قلت علاش لا ما نستعملوش عوض نصف كاس الاخر ديال السميد، كتجي به لذيذه. كاس ديال السميد، قلت كاس ونصف المجموع، انا عوضت نصف كاس بهذا الخليط ديال الفواكه جافه، كاس عصير المندالين، كاس لارب ديال الزيت، 3 المعالق ديال الكوك، وجوج ساشيات ديال خميره الحلويات. نبداو على بركه الله في طريقه التحضير. غنطرب هذا البيض، ممكن تستعملوا الخلاط اليدوي او الطراب الكهربائي. نبدا نضيف الزيت بشويه، درت حتى القشور ديال البرتقال، غنضيف الكوك، غنضيف خميره الحلويات، وغنضيف نصف كاس ديال خليط المكسرات مهرمش، غيزيد يتطحن مع هذا الخليط. ودابا غنكتفي بالطراب اليدوي باش نخلط هاد السميده. عارفين ما خصهاش السميده ما كنطحنوهاش بالطحان حيت كتطلق الخيوط. الا جاتكم جاريه كيف ما جاتني جاريه، انا غنضيف ليها ملعقه ديال السميد الناعم، جاتني باقي خفيفه شويه، وغنخليها تشرب شويه على بيد الماء وجدت المول اللي غندير فيه هاد البسبوسه. دهنتو بالزبده ورشيتو بالسميد، هانتو كي شفتوا معايا الخليط ديالها، زاد اختار شويه، نعاود نحركها قبل ما نصبها في المول. بسم الله. نهزو يدينا دائما الفوق. الفرن عندي مسخن على درجه حراره 180، كطيب من التحت وعاد نشعل عليها طيب من الفوق، تقريبا ربع ساعه الفوق وربع ساعه لتحت. وهذه هي البسبوسه بعد ما خرجتها من الفرن، كتجي شفتوا معايا كي كتجي محمره، كتجي رطبه هشيشه، والنسمه اللي طالعه منها ديال الليمون وهذوك الفواكه الجافه. كنسقيوها هي سخونه، عندي هنا السيرو درتو في الطبسيل باش يبرد ليا، حيت البسبوسه سخونه، السيرو خصو يكون بارد. السيرو اللي حضرته من كاس لارب ديال السكر وكاس ديال الماء ودوائر ديال البرتقال مخلط مع الحامض. غنسقيها مزيان وغنخليها تشرب هذا السيرو على الاقل ساعتين قبل ما نقدمها. وهذه هي البسبوسه ديالي بمندالين. بعد ما خليتها تشربت السيرو ديالها مزيان، دهنتها بشويه الكونفيتور وزينتها بجوز الهند او الكوك، كتجي لذيذه ومعلكه، خاصه بالفواكه الجافه، الخليط الفواكه الجافه اللي درت فيها، ومنسمه بالمندالين وقشور الحامض. نتمنى ان شاء الله تجربوها، شفتوا سهله وبسيطه ودغيا كتوجد. شفتوا كي كتجي مسقيه مزيان ومعلكه. نتمنى ان شاء الله تجربوها، اكيد ان شاء الله غادي تعجبكم. وما تنساوش لايك وتبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء، والى فيديو مقبل ان شاء الله. غنحتاجو لتحضير هاد البسبوسه 2 ساشيات ديال خميره الحلويات، 2 بيضات بحراره المطبخ، كاس مع مرش ديال السكر، كاس ديال القهوه سريعه الذوبان، كاس ديال الزيت، كاس ديال السميده او بالاحرى 2 كيسان السميده، 2 معالق كبار
ديال الكوك او جوز الهند، 2 معالق كبار ديال الكاكاو، نكهة الكراميل. هاد البسبوسه غنخدموها على مرحلتين. هاد المقادير نقسموهم على 2. اول مرحله غنخدم الطبقه الاولى نخدمها بنصف هاد المقادير. غنحتاج فيها بيضه وحده، نصف القياس ديال السكر حبيبات بهذا الشكل، نصف الكأس ديال القهوة، نصف الكأس ديال الزيت، ونخلط المقادير مزيان. غنضيف نصف الكميه ديال الكوك، نكهه ديال الكراميل، راس معلقه، هنا عندي نصف الكميه ديال الكاكاو، اي ملعقه كبيره غربلتها مع 1 ساشي خميره الحلويات. غنضيف عليها كاس ديال السميده، من بعد ما خلط المقادير ديالي كتجي على هذا الشكل. غادا نديرها في مول مدهون بالزبده ومرشوش بالسميد الناعم. غنوزعها على المول كامل، وغندخلها الفرن مسخن من قبل على درجة حرارة 180. غنقص الحرارة، شوية ما بين 160 و 170. وغنخليها مشعول عليها من الفوق ومن التحت، ما خصهاش تحمر، تقريبا من 10 حتى 12 دقيقه. الخليط يشد راسو، حيت غنعاودو نضيفو عليها الكريمه. غنحضر معكم الكريمه الكراميل اللي غنحتاجو ليها. عندي هنا 100 غرام ديال السكر حبيبات، غنضيف عليها 2 معالق ديال الماء كبارين، وغنردو فوق النار حتى يتكراميليزا ليا السكر. وهنا عندي نصف لتر ديال الحليب و2 معالق كبار ديال مايزينا او نشا الذره، غنضيفهم على هذا الحليب ونخلطهم. انا عملت السكر مع الماء فوق النار حتى يبدا يتغير اللون ديالو، ما نزيدوش عليه العافيه بزاف باش ما يتحرقش لينا، تنحصلوا على الدرجه ديال اللون الكراميل اللي بغينا. شفتوا هو الكراميل ديالي وجد.
ما خصناش نخليوه تحرق فيه السكر. غنضيف الحليب شويه بشويه وردوا البال حيت كيبقى يطير. غنبقى معاه بشويه بشويه واخا يبان لكم تكتل في الاخر كنحيدو ديك الكميه اللي تكتلات. الكراميل داب. دابا غنتسناو على هاد الكريمه ديالنا حتى تعقد وتختار وغنزولها من النار. الكريمه ديالنا هي عقدات كيف ما كتشوفوا، المكونات فقاعات. غنطفيو عليها. خرجت البسبوسه، الطبقه الاولى ديال البسبوسه باقا سخونه من الفران. غنسقيها بالسيرو اللي حضرته بالسكر، كاس ديال السكر كاس ديال الماء غلاو، ونكهته بالكراميل كيف كتشوفوا داكشي علاش اللون ديالو قهوي. غنسقيها ونمشي نحضر معكم الكريمه. من بعد ما وجدت الكريمه ديالي كيف ما كتشوفوا غنضيف عليها راس معلقه نكهه الكراميل ودانيت كراميل، اما دانيت كراميل حجم كبير ما عندي ما توفرليش غندير جوج صغارين. ونحركها دغيا قبل ما تعقد ليا الخيمه. ونحركها مزيان على هذا الشكل. غنصبها بعد ما حركتها غنصبها فوق الكريمه وهي باقا سخونه. ونساوي ليها السطح ديالها على هذا الشكل. وغنخليها تبرد تشد راسها الكريمه من الفوق باش الا صبيت عليها الخليط ديال الطبقه الثانيه ديال البسبوسه ما تخلطش لينا. دابا غنصايب الطبقه الثانيه ديال البسبوسه. عندي هنا بيضه بحراره المطبخ، غنضيف عليها سكر حبيبات اللي بقى ليا، الزيت، القهوه، نخلط غنضيف الكوك. هنا غربلت الملعقه كبيره الكاكاو اللي بقات لي وواحد ساشيط خميره الحلويات. نحركهم ونضيف السميد ودابا غنصب الخليط ديال البسبوسه فوق هاد الطبقه. شفتوا نشفات داكشي اللي بغينا باش ما تخلطش مع الخليط ديال البسبوسه.
وغنوزعها فوق طبقة الكريمة تساوي. ودابا غندخلها الفرن اللي كان باقي شاعل على درجة حرارة 160 مدة 10 دقائق حتى 12 دقيقة تقريبا. الفرن شاعل غير من الفوق حتى تبان نشفات. نشوف ليها الوجه ديالها شويه بدات كتحمر وغادا نطفيو عليها. وهذه هي البسبوسه من بعد ما خرجتها من الفرن. سقيتها وهي سخونه حتى خدات وخليتها حتى خدات الحراره ديال المطبخ. دخلتها للثلاجه وقدمتها على هذا الشكل. زينتها بصلصه الشوكولاته اللي حضرتها بياغورت طبيعي بدون سكر مع 8 القطع ديال الشوكولاته مذابه واللوز، وزينتها باللوز افيلي. كتجي لذيذه ومنعشه لعشاق القهوه والكراميل بحالي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء وتنخرطوا في القناه الا كنتم مازال ما انخرطوا. والى فيديو مقبل ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. نبداو في تحضير هاد البسبوسه. غنحتاجو ليها هنا عندي 2 بيضات بحراره المطبخ، نص كاس ديال السكر حبيبات العبار كاس العنبه. نطربو حتى يتبدل اللون ديال الخليط. دابا غنضيف الزيت بشويه غنضيف واحد الياغورت طبيعي. غنضيف كاس الا ربع ديال الماء يكون دافي. عندي هنا كاس ديال الجزر محكوك وكاس ديال القرعه خضراء محكوكه. غنضيف السميد الناعم. غنستعمل في هاد البسبوسه 3 كؤوس ديال السميد الناعم. ضفت الكاس الاول، غنضيف الكاس الثاني، ثم الكاس الثالث. كؤوس ما عامرينش بزاف. عندي هنا نص كاس ديال الزبيب اللي مغسول ودوزته في مايزينا وغربلته. ممكن عوض الزبيب تستعملوه تمر مقطع. ونضيف 2 ساشيات ديال خميره الحلويات.
غنضيف هنا تقريبا ملعقة كبيرة ديال الخل والفاني للتنسيم. عندي هنا المول ديال الشمس، دهنته بالزبده ورشيته بالسميده، غنصب فيه الخليط. غندخلو الفرن مسخنه قبل على درجه حراره 180، يطيب من التحت حتى يطيب ونشعل عليه من الفوق تقريبا مده 30 دقيقه. وهذه هي البسبوسه ديالي من بعد ما خرجتها من الفرن. كتجي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، كتجي رطبه كي كتشوفوا، مفشفشه زوينه، شي حاجه اللي هي مختلفه. المذاق اللي كيدير فيها خيزو مع داك الزبيب. انا ما غاديش نسقيها بالسيرو حيت غنقدمها دابا، وكي شفتوا معايا راها رطبه. الا بغيتوا كنتو غتخليوها درتوها الصباح وغتبات غتقدموها حتى العشيه، من الاحسن تسقيوها باش تبقى فازقه، او العكس الا درتوها في الليل وتقدموها حتى لغديك تسقيوها بالسيرو اللي كنعرفوا كاملين بينا نحضروا. سيرو منكه بالحامض او الفاني، كنديروا كاس ديال السكر مع كاس ديال الماء مع الفاني او دائره من الحامض او البرتقال مع قطرات الحامض، كنخليهم يغلاو مزيان تقريبا مده 10 دقائق، ونسقيو به البسبوسه. الا كانت البسبوسه سخونه السيرو يكون بارد والعكس. دابا غنزينها بالكراميل وغنوريها لكم في طبق التقديم. هذه البسبوسه من بعد ما زينتها قدمتها على هذا الشكل، زينتها بخطوط ديال الكراميل كيف ما كتشوفوا، ودورتها بالكراميل، زينتها بهذا العقيق الصفر، وفي الوسط زينتها باللوز مهرمش. نتمنى تجربوا هذه البسبوسه، كتجي زوينه. طريقه ندخلوا بها الخضر لوليداتنا خاصه المقبلين على المدرسه، ديروها لهم في الكوتي، فيها الجزر، فيها الزبيب، فيها القرعه، ما كتحسش نهائيا بالمذاق ديالها. ممكن تزيدوا تدخلوا معها حبيبات الشوكولاته، الفواكه الجافه حتى هي، وكي شفتوا ساهله والمقادير ديالها بسيطه. نتمنى تجربوا هذه الوصفه، تبدلوا بها مره اكيد ان شاء الله غادي تعجبكم. الى عجباتكم ما تنساوش لايك الفيديو، تبارطاجيوه مع العائله والاصدقاء باش تعم فائده، وتشتركوا في القناه اذا كنتم مازال ما اشتركتوا. والى فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنقترح لكم واحد المادلين كيجي رائع ولذيذ، هو المعتمد عندي. تابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. غنحتاجوا ليهم 4 البيضات بحراره المطبخ، كاس ديال السكر حبيبات، كاس لارب ديال الزيت، واحد الياغورت طبيعي، قبصه الملح، قشره برتقاله، موزه واحده محكوكه عليها قطرات ديال الحامض، دقيق الابيض 250 غرام تقريبا عندي هنا، 2 ساشيات ديال خميره الحلويات، وملعقه الكاكاو المر. وبسم الله على بركه الله نبداو في الطريقه. عندي 4 البيضات هنا، غنضيف عليهم سكر سنيده، ياغورت طبيعي، ونطرب حتى يتضاعف الحجم ديال البيض، يتبدل اللون ديالو.
من بعد ما تضاعف الحجم ديالو غنضيف قبصه الملح، الزيت، دابا غنضيف حبه الموز وقشور البرتقاله ونواصل التقليب. عندي هنا ساشيات ديال الخميره غربلتهم مع الطحين اللي عندي، ونبدا بسم الله نضيف الدقيق اللي مغربل عندي 2 مرات. شحال ما غربلناه كيجي كاب كيك مفشفش ومهوي. من بعد ما ضفت كميه الدقيق اللي عندي كامله، شفتوا القوام ديال الخليط خصو يكون على هذا الشكل، ثقيل شويه على الخليط ديال الكيك العادي. المادلين كيبغي الخليط ديالو يكون ثقل من الكيك. غنقسم هذا الخليط اللي عندي لقسمين، القسم الثاني غنضيف ليه الكاكاو اللي عندي ونرجع معكم. من بعد ما خلطت الكاكاو مع الخليط الثاني، بسم الله غنبداو نعمروا القوالب ديالنا، قوالب الكاب كيك. ممكن تختاروا اي نوع من القوالب. انا غنعمرهم هاد لي كاب كيك غنعمرهم بزبده الكاكاو. ممكن نتوما تعمروهم بالشوكولاته الدهن او الكونفيتور او المربى، او تخلوهم غير بحال هكا كيجيو مزيانين. دابا غنضيف الخليط اللي عندي باللون ابيض، وما نعمرش القوالب بزاف حيت مازال غيتنفخوا لينا. ممكن الخليط ديروه في البوش وتعمروا القوالب. هادو اللي بقاو عندي هنا غنبدا باللون ابيض العكس اللي درت في القوالب الاولين، ونعاود نرجع معكم من بعد ما نسالي هاد الكميه اللي عندي. بعد ما عمرت القوالب اللي عندي كاملين، هادو اللي الوجه ديالهم بيض زينتهم بحبيبات الشوكولاته، وهادو اللي الوجه ديالهم اسود زينتهم بلوز افيلي. غندخلهم المجمد 30 دقيقه. هذا السر باش كيجيونا طالعين منفوخين. ومن بعد غنكون مسخنه الفرن على درجه حراره 180. بالنسبه لطريقه الطياب، نطيبوهم من التحت ثم كنشعلوا عليهم من الفوق، من التحت حتى كيطيبوا، ثم نشعلوا عليهم من الفوق كياخذوا 20 دقيقه تقريبا على 200 درجه. ونعاود نتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي ديالهم. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا المادلين بعد ما خرجتهم من الفران، كتلاحظوا كيفاش كيجيو رائعين جدا وخفاف ومهويين. نتمنى تجربوهم. نفتح معكم وحده. انا فتحتهم معكم من الوسط، شوفوا كيفاش كيجيو، كيفاش كتجي زبده الكاكاو فيهم. نتمنى تجربوهم. ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء، واشتركوا في القناه باش يوصلكم جديد. والى فيديو مقبل ان شاء الله.